الليسون بتاعنا بتاع النهاردة اسمه ايه؟ beaks of birds. يعني ايه beaks of birds بقى؟ beaks of birds يعني مناقير الطيور. beaks لوحدها يعني مناقير، جمع كلمة منقار، جمع كلمة beak of birds يعني ايه؟ يعني مناقير الطيور. طيب احنا دلوقتي لما بنشوف اي بيرد بنشوف جوه الماوس بتاعه سنان ولا مش بنشوف صح؟ مفيش فوقه اسنان. يبقى ربنا خالق له منقار عشان يساعده ان هو ياكل، عشان هو ما عندوش اصلا اسنان. يعني ايه بقى الجملة دي؟ بقول اول حاجة birds haven't teeth. البيردز دي ما عندهاش اسنان but have beak to eat، لكن عندها منقار عشان تاكل. يبقى نقول تاني birds haven't teeth. البيردز دي ما عندهاش teeth بس عندها ايه عشان to eat؟ عندها بيك، عندها منقار. طب نمبر 2 بيقول لنا birds have different shapes of beaks. طيب دلوقتي احنا عندنا البيرد مثلا الهوك ده اللي هو الصقر، بياكل مثلا نفس الاكل بتاعه العصفوره الصغيره اللي احنا بنربيها في البيت؟ لا طبعا. فكل بيرد ليه suitable food. يعني ايه suitable food؟ ليه اكل مناسب ليه. يبقى نقول تاني كل بيرد ليه اكل مناسب. اكل مناسب يعني ايه؟ suitable food. اسمه ايه تاني؟ suitable food. طب اللي هو ليه كل بيرد ليه فود مناسب ليه، مش كده لازم كل بيرد يبقى ليه شيب او ليه شكل مختلف من البيك، ليه شكل مختلف من المنقار؟ مفروض طبعا يبقى عنده ليه شكل مختلف من المنقار. يبقى بقول هنا birds have different shapes of beaks. يعني الطيور دي عندها اشكال مختلفة من المناقير. طيب ليه عندهم اشكال مختلفة؟ to help each of them. عشان يساعد كل منهما eat its suitable food. عشان يساعد كل منهما ياكلوا الاكل المناسب بتاعهم. يبقى نقول تاني البيردز دي عندها different shapes of beaks. يعني ايه؟ عندها اشكال مختلفة من ايه؟ من المناقير. طيب ليه ربنا خلق لها different shapes of beaks؟ ليه ما خلاهاش مثلا same shapes of beaks؟ ليه؟ بقول to help each of them. عشان يساعد كل منهم eat suitable food. عشان يساعد كل منهم ان هو ياكل ايه؟ اكل مناسب. طيب عندي انا دلوقتي هاخد في الليسون ده كام type of beak؟ كام نوع البيكس هنا؟ هاخد 4. اول حاجة عندي spoon beak. number 2 scissor beak. number 3 tweezer beak. number 4 clothespin beak. طب اول واحدة اللي هي spoon beak. spoon احنا خدناها زمان. spoon لوحدها يعني ايه؟ معلقة. طب spoon beak يعني منقار المعلقة، منقار شبه المعلقة، فسميناه سبون بيك. هو بلاقي ان هو شبه المعلقة شوية فسميته باسم اللي هو شبهه، يبقى سبون بيك. طب نمبر 2 سيزور بيك. يعني سيزور بيك؟ سيزور لوحدها يعني مقص، بيك منقار، يبقى منقار شبه المقص. طب نمبر 3 تويزر بيك. تويزر بيك يعني ايه؟ يعني منقار النتاش، يعني بينتش، يعني ايه؟ بياكل حاجات الصغيرة. طيب كلوسبين بيك يعني ايه؟ يعني منقار شبه المشبك. يبقى احنا عندنا نقول تاني عندنا كام تايب اوف بيكس هنا في الليسون بتاع النهارده؟ سبون بيك، سيزور بيك، تويزر بيك، وكلوسبين بيك. طيب انا هاخد في كل بيك بقى هاخد شوية معلومات عنه. هو اول حاجة هو بيشبه ايه، وتاني حاجة ان هو البيردز اللي عندهم سبون بيك، وكمان هاخد التايبس اوف اللي هي انواع الفود اللي هم بياكلوهم. طب اول حاجه سبون بيك. سبون بيك بقول لوكس لايك اسبون. يعني ايه لوكس لايك اسبون؟ يعني هو شبه المعلقه. لو بصيت في صور البيرد دي هلاقيهم ان هو فعلا شبه المعلقه. طيب مين بقى البيردز اللي عندهم سبون بيك؟ اول حاجه عندي البيرد اسمها سبون بالبيرد. اسمها ايه تاني؟ سبون بالبيرد. سبون بالبيرد يعني منقار، يعني طائر منقار المعلقه. نقول تاني سبون بالبيرد. اسمه ايه تاني؟ سبون بالبيرد. طيب نمبر 2 بيليكان. بيليكان اللي هي البجعه، شبه البطه كده. يبقى نقول تاني مين البيردز اللي عندهم سبون بيك؟ سبون بالبيرد وبيليكان. طب السبون بالبيرد والبيليكان دول هياكلوا ايه؟ هياكلوا حاجتين تايبس اوف فود. هياكلوا سمول فيش السمك الصغير and small plants in water، وكمان البلانت الصغيرة اللي موجودة في الوتر. ماشي كده؟ طيب نمبر 2 السيزور بيك. طيب مش السيزور ده هو بيقطع؟ يبقى لازم البيرد اللي هم عندهم سيزور بيك هيعوزوا ياكلوا مثلا الحبوب الصغيرة او ياكلوا مثلا السمك الصغير، ولا هيحتاجوا ان هما ياكلوا الميت عشان يقطعوه بسيزور بيك؟ هياكلوا طبعا اللحمه. يبقى نقول سيزور بيك هو looks like a scissor، يعني هو شبه ايه؟ شبه المقص. طيب مين البيرد اللي هما عندهم سيزور بيك؟ عندي تو بيردز. مين هما؟ الايجل
والاول. الايجل هي مين؟ الايجل اللي هو النسر، والاول اللي هي البومة. طب هياكلوا ايه الايجل والاول؟ هياكلوا meat of animal، اللي هي ايه؟ اللي هي اللحمة بتاعت الحيوانات. يبقى هما ليهم براي وبياكلوها، بياكلوا الميت بتاعت ايه؟ بتاعت الانيمال. يبقى انا قلت تاني السيزور بيك هو لوس لايك سيزورز، يعني هو شبه المقص. والبيردز اللي عندهم سيزور بيك اسمهم ايجل واول. ايجل يعني ايه؟ ايجل يعني نسر، واول اللي هي البومة. طب تايبس اوف فود يعني نوع الاكل اللي هياكلوه ايه؟ هو هياكلوا ميت اوف انيمال، هي لحمة الحيوانات. طيب نمبر 3 تويزر بيك اللي هو المنقار النتاش دوا. هو عارفين شبه عارفين الفورسبس بتاع الدكتور بتاع الاسنان، اللي هو الملقاط الصغير اللي هو بينضف بيه اسناننا لما تبقى فيها سوسه، هو شبهه كده بالظبط. يعني بصوا لو شفنا كده الصوره دي شبهه بالظبط، شبه الفورسبس بالظبط. يبقى نقول تاني هو looks like a tweezer، هو شبه الايه؟ الملقاط بتاع الدكتور. اسمه ايه؟ تويزر. اسمه ايه تاني؟ تويزر. طيب مين بقى؟ مين البيردز اللي هم عندهم تويزر بيك؟ عندي 3 بيردز. اول واحد اسمه ايه؟ هيرون. نمبر 2 اجريت. نمبر 3 كينج فيشر. هيرون اللي هو طائر كده بيبقى لونه بلاك شويه، بيبقى لونه اسود، فسموه الطائر الحزين اللي هو الهيرون. طيب الاجريت اللي هو البلشون الابيض، طائر كده بيبقى كله لونه ابيض. طيب ونمبر 3 اللي هو الكينج فيشر اللي هو ايه؟ الرفراف. بيبقى فيه كده عصفورة صغيرة الصبح بتقعد كده تحرك جناحاتها كتير كتير، وبتبقى كلها الوان. دي بسميها الطائر الرفراف او الكينج فيشر. يبقى نقول تاني الاكزامبل اوف بيردز اللي هم عندهم تويزر بيك هم هيرون واجريت وكينج فيشر. طب اخر حاجة عندي كلوسبن بيك اللي هو المنقار المشبك. بقول ان هو looks like a clothespin، يعني هو شبه المشبك. طيب مين البيردز اللي عندها كلوسبن بيك؟ الرن ومين؟ والجولد فانش. يبقى نقول تاني مين الاكزامبل اوف بيرد اللي عندهم كلوسبن بيك؟ هي الرن ومين تاني؟ والجولد فينش. طيب الرن والجولد فينش هياكلوا ايه؟ تايبس اوف فود، هياكلوا سيدز، هياكلوا حبوب. طب احنا عايزين نعرف كلمة مهمة دلوقتي. عندنا كلمة في الليسون فيد، اسمها فيد. اسمها ايه تاني؟ فيد. فيد يعني فيد يعني يتغذى او ياكل. يعني ممكن يجيلي مثلا الايجل دوا فيد اون ايه؟ هو بياكل ايه؟ بياكل ميت اوف انيمال. او ممكن يجيلي مثلا ايجل eat ايه؟ فهو ياكل ايه؟ meat of animal. يبقى نقول feed بتساوي كلمة عندنا اسمها eat. يبقى كده احنا خدنا الفور types of beaks اللي هما spoon beak, scissor beak, tweezer beak و clothespin beak. بعدين هنا بيقول لنا عايزين نعمل experiment او activity، نشاط كده هنعمله عشان نعمل البيك بتاع ايه؟ بتاع البيرد. هنجيب ايه؟ اول حاجه الايديا اللي هي الفكره building a beak، يعني هعمل ايه؟ هعمل منقار. طيب الماتيريال بقى انا هحتاج ايه عشان اعمل منقار دوا؟ المنقار بتاع البيرد هحتاج 2 square red paper sheets. يعني ايه؟ هجيب مربعين كده و... والمربعين دول هيبقى لونهم ريد، هيبقى لونهم احمر. طيب وبعدين بيج راوند وايت بيبر، هجيب ورقة بيضة واقصها على شكل ايه؟ راوند يعني ايه؟ مدورة. وهجيب نمبر 3 سمول راوند بلاك بيبر، هجيب دايرتين كده لونهم اسود واقصهم برضو على شكل راوند يعني دورية. طيب والتاني راوند وايت بيبر هجيب ورقتين صغيرين لونهم ابيض واقصهم راوند برضو في شكل دائري. طيب الجلو ستيك اللي هو الجلو بتاعنا الصمغ العادي، وادهيزف تيب اللي هو ايه؟ اللي هو السولتيب ده. طيب هعمل ايه بقى؟ اول حاجه بيقولنا fold the square pieces of paper into triangle shape. يعني ايه؟ يعني هجيب المربع اللي عندي ده اللي هو السكوير ده اللي هو لونه ريد، واروح تانياه في شكل تريانجل، في شكل مثلث. تمام كده؟ وبعدين نمبر 2 stick the outer sides of triangle shape، هجيب اللي هي الاوتر سايز اللي هو الاجزاء الخارجيه together، هجيبها واروح اعملها stick يعني ايه؟ هلزقها to make a cone shape using a glue stick. يعني ايه؟ يعني انا هلزق الطراطيف بتاعتها، الاطراف بتاعتها بالجلو، وكده يبقى عندي كون يعني ايه؟ شبه القرطاس كده. طيب نمبر 3 using the adhesive tape،
هستخدم بقى السولوتيب ده عشان اعمل ايه؟ stick the two cones together. هستخدم السولوتيب ده عشان الزق الاتنين كونز اللي انا عملتهم فوق اللي هما لونهم ريد مع بعض. بقى عندي كده ايه؟ two cones لونهم ريد. طيب نمبر 4 stick the big round white paper. هلزق الورقة اللي هي البيضة اللي هي الراوند اللي انا قطعتها دي شكل راوند شكل دائري. هلزقها فين؟ white paper at one end of one of the two cones. يعني ايه؟ يعني انا هلزقها في ناحية واحدة بس من او في نهاية التو كونز دول. طب وبعدين نمبر 5 stick the two round black paper. هجيب بقى اللي هما الدايرتين السود اللي انا قطعتهم اللي هما لونهم بلاك دول عشان اعمل ايز بتاعه البيرد. وهروح عاملاهم ايه؟ on the big round white paper. هقوم عاملاهم stick على الراوند بيبر يعني لازقاهم على الدايره البيضاء اللي هي اللي انا قصيتها اللي هي راوند بيبر. طب وبعدين and inside them and stick the two tiny round white paper to make the eyes of the bird. بعد كده هلزق اللي هما الورقتين الصغننين دول عشان اعمل ايز بتوع البيبر. طب وبعدين نمبر 6 play with the beak using your fingers. يعني هستخدم صوابعي عشان العب بالايه بالبيرد والبيك اللي انا عملته بالورق ده. بس كده. طيب عايزين نراجع بسرعة كده على التايبس اوف بيكس او الشيبس اوف بيكس. هما احنا قلنا سبون بيك، سيزور بيك، تويزر بيك، وكلوسبن بيك. السبون بيك منقار المعلقة، سيزور بيك منقار المقص، تويزر بيك منقار النتاش، كلوسبن بيك اللي هو منقار المشبك.